هلا وشلونكم، رجعت لكم بمقطع جديد ويا صديقتي مريم. طبعا اليوم راح اقول لكم انه اني بعد ما راح انزل فيديوهات لانه الاسبوع الجاي راح تجي المدرسة، فراح اترك القناة. فمن تصير العطلة الصيفية راح ارجع وانزل فيديوهات حتى تركيزي ما يتشتت واصير الاولى على الصف. مريم، هو أول مرة أطلع صوتي. وإن شاء الله إنه الدعم يكون زين، لأن أنا الدعم صار كلش مو زين. احنا زعلانات منكم، دا نتعب ونمنتج ونسوي اخر شي 4 5 مشاهدات والدعم، فاتمنى تدعمونا، بعدين راح نتأخر على المدرسة. باي.